السلام عليكم ورحمة الله. في الفيديو هذا إن شاء الله باش نحكيو على لوا دي موديراسيون. لوا دي موديراسيون بالعربي هو قانون التعديل. اش معناها قانون التعديل؟ باش نحكي على سيستم والا رياكسيون شيميك اون ايكيليبر. الانطلاق متاعي باش تكون رياكسيون شيميك والا سيستم شيميك اون ايكيليبر. السيستم هذايا باش نعمل له باش نعمل له بيرتيرباسيون. بون، اش معناها بيرتيرباسيون؟ بيرتيرباسيون هي modification de l'un des facteurs cinétiques ou bien facteur d'équilibre السيستم هذاك باش نعمل له البرتيرباسيون باش يتحول، ماهوش باش يقعد سيستم ماهوش باش يقعد اون ايكيليبر. تولي الرياكسيون متاعي والا السيستم متاعي تولي رياكسيون شيميك n'est pas équilibré. باش يجي الموديراسيون باش يرجع الرياكسيون متاعي اون ايكيليبر، معناها نوفيل ايتا d'équilibre. La réaction والا le système, la réaction revient ترجع à un nouvel état d'équilibre. نشوفوا اول حاجه شنو هو الفرق بين فاكتور سينيتيك والا فاكتور ديكيليبر. كي نحكي على فاكتور سينيتيك هو تو فاكتور كي ان ريلاسيون على فيتاس، معناها اي فاكتور ياثر على الفيتاس، كيما الكونسنتراسيون كيما température. قرينا اللي الفيتاس d'une réaction dépend des concentrations et dépend des températures. والفاكتور هذا الفاكتور سينيتيك، الفاكتور d'équilibre. الفاكتور d'équilibre هو البريسيون. دونك كي باش نعمل موديفيكاسيون نتاع الكونسنتراسيون والا موديفيكاسيون للتمبيراتير والا موديفيكاسيون للبريسيون، باش تولي لي رياكسيون شيميك ني با ايكيليبري، باش يجيه الموديراسيون ترجع لا رياكسيون ا ان نوفيل ايتا ديكيليبر. ناخذ اول اكزامبل، ناخذ اون رياكسيون شيميك تري سامبل في الفورمه هذه باش ناخذها اون جينيرال A plus B donne et redonne C plus T. بون باش ناخذ هذايا السونس 1 وهذايا السونس D. بار اكزامبل باش ناخذ اكزامبل بسيط، on modifie on augmente par exemple on augmente la concentration de A باش يكبر في الكونسنتراسيون تاع A. ال A هذايا باش نكبروا في الكونسنتراسيون تاع. شوفوا جاي السونس نيميرو 1 هو السونس اللي ينقص في الA، يهزني للسي والدي ينقص لي من الA والB. السونس نيميرو دي ينقص لي السي والدي ويهزني للA والبي. دونك يقول لي اون augmente لا كونسنتراسيون دي A، معناها الرياكسيون في انه سونس مشاها
هو في أنه سونس قاعد يمشي فيها في السونس نيميرو دي اللي هو يكبر في الأ. دونك نقول لا réaction s'est produit dans le sens D اللي هو السونس D qui augmente A. sens D هو le sens qui augmente la concentration de A. Bon, كي نكبر اني في الأ دونك السيستم كان اون ايكيليبر من الاول، كان اون ايكيليبر. وقت اللي باش نكبر في الأ بيولي ما هواش اون ايكيليبر. لهني الموديراسيون ما يخلينيش، الموديراسيون يلزم يعاود ينقص لي في الأ. دونك كيفاش تكون الاجابه هنا؟ دابري لا لوا دي موديراسيون، دابري لا لوا دي موديراسيون relatif à la concentration à température. يلزمني نفيكسي les deux autres facteurs à température et pression constante. Donc يلزم التمبيراتير والبريسيون يكونوا constantes. L'équilibre se déplace dans les sens qui fait s'opposer à cette augmentation elle qui fait diminuer la concentration de A. Donc je connais le sens qui نقص la concentration de A, bien sûr هو sens 1. Donc d'après la loi de modération, la réaction se produit dans le sens numéro 1. Ben ناخذ deux ou bien trois autres exemples. Par exemple يقول لي نقصت في السي. إذا نقص في السي، أنا هو السونس اللي باش ينقص لي في السي بيان سير هو السونس الثاني، لأن يكبر في الأ والبي وينقص في السي والدي. معناها الرياكسيون باش تمشي في السونس الثاني. هنا دابري لا لوا دي موديراسيون ريلاتيف à la concentration à pression et température constante, l'équilibre il va se déplacer dans le sens qui fait augmenter C. هنا نقصت في السي، l'équilibre باش يمشي لي في السونس اللي كبر السي. السونس اللي كبر السي هو السونس نيميرو 1. دونك اي حاجه يعملها هو لوكيليبر هنا باش يمشي في السونس اللي يمشي عكسها. السلام عليكم ورحمه الله.